كذلك حفظك الله، يقول: ما حكم من يكثر من قول لعن الله الشيطان؟ ها، الشيطان ملعون ببلي كلامك هذا، لكن قل أعوذ بالله من الشيطان، تعول من الشيطان واحذر من اتباعه. ولا هو يقول يفرح انه اذا لعن، يقول اغضبت ابن ادم فلعنني، يفرح بذلك. لا تلعن الشيطان، لكن استعذ بالله من شره ومن ضلاله ومن نعم.